صبحتكم بالخير يا وجوه الخير، وش راكم؟ ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل بخير ومهنيين يا ربي. La vidéo تاع اليوم راهو خفيف ظريف وبنين وجاي واحد البنه. واش نقول لكم، اليوم درت لكم غراتا تاع السلق بشوية تاع البطاطا مقلية، وتانيك دوك تشوفوا المقادير خفيفة ظريفة والبنه. واش نقول لكم، مع هذيك la crème البيضاء روعه. ان شاء الله تشوفوا la vidéo وتشوفوا كما نقولوا المقادير وال secret اللي راهو تما اللي راني دايرته لكم في la recette. ان شاء الله فرجه ممتعة البنات، ونخليكم مع la vidéo تشوفوا المقادير مكتوبة، طريقه التحضير، كل شيء مكتوب فيها يا خياتي. وان شاء الله اليوم نحكيو على وحده قالت لي، شوفوا مليح، قالت لي المقله تاعك اللي راكي طيبي فيها catastrophe. اختي واش نقول لك اختي، بهذه المقله زدت طيبت لكم اليوم. هاوليك la viande hachée درت لكم 200 غرام برك، مع انه واقيلا 180. هذا واش فيها، قلت لكم خفيفة وظريفه واقتصادية. وهذه la crème هذه دوك نزلها لكم على القناة. قلت لكم قالت لي المقله تاعك، انا المقله تاعي هذاك اللي عندي حنونه، واش حبيتيني يا اخي؟ كاين اللي عنده جديد وعنده 700 مقلة، صدقوني ما يطيبوا، ما يعرفوا البنه، ما يطيبوا ما كل. كيما نقول لكم، ما رانيش نعاير ولا راني، كل وحده ومقدورها، كل وحده وكيفاه. بصح ماشي على جال المقله تبداي تعلقي. شوفوا les vidéos اللي عندهم يومين برك. واش نقول لك، ربي يهديك حنونه ويهدينا معاك، هذا واش نقدر انا نقول لك. راني نتعب ونجتهد باش ندير لكم les recettes بنان خفاف الظراف، واش نقول لكم، بنه ولا اروع، وانتم تبريزيو فيا بالكلمات كيما نقولوا هذه. انا نقول كلمات رديئة، parce que علاه باش تطيحي بوحده راهي تتعب ودير لكم، ما تعرفيني ما نعرفك، ما شفتيني ما شفتك، وتجرحيني بكلام في les commentaires. واش نقول لك، ربي يهديك، هذا واش نقدر نقول لك اختي، ربي يهديك. وان شاء الله خياتي وحباباتي العزاز عليا، واللي قلت لكم لي كبيرة اختي كبيرة ولي صغيرة اختي صغيره، ان شاء الله تكتبوا لي في les commentaires وتفرحوني بالتعليقات الشابين كيما نتوما يا العزاز. هذا واش نقول للبنات وخياتي، واللي يحبوني حتى واللي يكرهوني. وعلى بالي بلي بالك هادوما من les plus proches ليا، parce que علاه كنت déjà فاتحة قناة من قبل وبريزاوني بالكلمات اللي ماشي ملاح. سمعت الكلايم، سمعت حتى غلقت القناة الاولى بيدي انا اللي ما خليتهاش. يعني ان شاء الله البنات، وشوفوا كل وحده نعطيكم نصيحة، كل وحده حبت تفتح قناة ردي بالك تحكيها la famille تاعكم، وقول لك خياتك ويماك، pas plus à part ça ما تحكي حتى الواحد. خلي قناتك تطلع بوحدها، تطلع بتعبك، تطلع. شوفي قدمات التعب يا ربي يكافئك، راكي تجتهدي وماشي حرام اليوتيوب ودراهمو ماشي حرام ولا. انا صدقوني ما رانيش نخدم على الدراهم ولا، راني نحب الطياب، نحب الطبخ. مع انه دخلت الكوزينة قلت لكم كانت يما، واش نقول لكم، ربي يطول في عمرها، كي تعود دير في حاجة تعيط لي تقول لي روحي تشوفي هي، روحي تشوفي la recette، روحي تشوفي كيف نديروها. C'est pour ça قعدت فيا نحب الطبخ، نحب الكوزينة، اي حاجة. شوفوا تاع ال bricole راني هنا، تاع كيما نقولوا ال ménage راني هنا، والطبخ واش نقول لكم عينيا، الحلويات والطبخ عينيا، هادو هما اللي نحب. صافي مانيش دايرتها طمع ولا، وربحت خيات، ربحت حبابات، ربحت ناس معايا، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. ما نطولش عليكم البنات، ما نكثرش عليكم، خليتكم تشوفوا la vidéo، ان شاء الله تجربوها، صدقوني بوحد البنه. شوفوا جميع واحد ما يحبش السلق ولا بهذه الطريقة ولا غير يجي بنين. ودوك نزل لكم هذه la crème هذه تاع الصلصه البيضاء روعه البنات، بديله تاع الشونتيي تاع البيشاميل، روعه، تجي خفيفة وتجيب واحد الحموضيه، تجيك بنينه كيما les restaurants يديروها. ان شاء الله نخليكم تتفرجوا la vidéo، والى الملتقى باذن الله.